داخلين. ماكو فايده. ليش يا اخوي؟ اذا انت ماكو. مواطن عراقي ماكو. لازم يا عراقي غير تدافع عمي. عن حقك. يا عراق، هاي جنسية العراقي. إيه. هاي جنسيته العراقي. إيه. لا. لا، عليك. هاي جنسية لا، العراقي. جنسيتك ليش؟ يا عراقي عمي، يا هني يدافع علينا اذا الشرطة تخوف العالم. جينا جنسيتك. ما اريد شلون جنسية جنسيتك؟ العراقي، صدق كذب. يا جنسية عراقية، بل وابتلينا بالعراق. احنا الشهداء من عندنا، وذولا الساقطين يبوقون من على ابوهم لابو حتى جنسيتهم. هاي جنسية العراق اسحقها بالنعال. يا هل يعطينا حقنا احنا. ليش محروق قلبك؟ ما أريده. ليش محروق قلبك؟ عوفه، ليش محروق قلبك؟ ليش محروق قلبك؟ ماكو فايده. هسه هذا تصويرك من اللي يسمعك؟ عسى ولعل لازم يصير تغيير. ماكو. لازم شنو واحد يدافع التغيير؟ بحقه. شنو التغيير؟ لازم الشعب الأحزاب؟ يبقى هيك، شعب باوع. دعوة الشباب يكون حزب صالح المطلق. تعال ننزل، تعال. وجماعته انزل. موجودين. على كيفك. ناس خايسه، ما تصير چاره ما طول الاحزاب هاي الخايسه. ما تصير چاره الا نخلص منهم. شي خلصنا منهم، شي خلصنا. تشلبوا بيها احزابهم وميليشياتهم، ما حد يقدر يحكي. ما اريد لا هذا العمر ولا هاي جنسيه بس العراق. انت هاي جنسيتك طلعها، يعني ما المواطن أريدها. العراقي شق جنسيته وشمرها. أنا ما وصلت أشرف مرحله المواطن هاي العراقي الجنسية. شق الجنسيه مالته. وصلت مرحله يا ناس، المواطن العراقي شق الجنسيه مالته شمرها. وينه؟ وين جنسيتك؟ ملت العالم، ملت. شق الجنسيه مالته العراقيه. العالم ملت، الله وكيلك محمد. نخلص من هذا العراق، عوفوا الهم. وين تروح؟ عوفوا انت الميليشيات. تروح واني اروح والناس عوفوا تروح. عوائلهم وين يبقى؟ قاعده في المن يبقى العراق؟ الخارج. المن يبقى؟ عوائلهم وبناتهم المحجبات هنا والبر free، قاعدات برا بفلوس العراقيين. افرادها من هاي الحالات، الله وكيلك. بلونا وين الجنسية؟ بلوى وين اهل العمايم، بلونا بلوى اهل العمايم، بلونا بلوى. محسوب شيعي، انا الشيعي قاعد بالبيت ياخذ راتب، ناس قاعدين ايجار، هاي ناس كسبه هنا يحاربوهم. شباب، أول ما وراكم يحاربوهم شباب. أهل العمايم كلهم عطالة بطالة والشرطة شباب. والجيش. عمي عوفونا، فكونا، يا اللي يدافع، يا اللي يعرفنا. ناس تلي الله بلونا بيهم بلوى، ما تصير لنا چاره ابد. اعطيني الجنسيه حبيبي، اعطيني. مشاهدينا الاحبه، مشاهدي قناتنا بغداد الفضائيه، وصلت مرحله المواطن العراقي شق جنسيته، وصلت مرحله المواطن العراقي شق جنسيته. هنا المواطن العراقي طلع الجنسيه من جيبه وشقها. هاي جنسيه المواطن العراقي شقها. هاي المرحله وصلت. تفضل يا ابو، تفضل. اي حلم يصير، الله وكيلك.